نسمي بسم الله ونخلي عندنا هاي أول وحدة. بسم الله الرحمن الرحيم. راح أغطي عليها. شنو رأيكم بنات؟ اللي حبيت بيه إنه الجاكيت مالته طويل. مرحبا حبايب، شلونكم؟ شو أخباركم؟ يا رب إن شاء الله كلكم تكونون بخير. حبايب قلبي، اليوم حبيت أشارككم بروتيني البسيط. اليوم إن شاء الله راح أسوي وياكم اللحمة بعجين. أنا طبعا من البارحة بالليل حضرت الحشوة، لأن طبيعتي أحب أسوي الحشوة قبل بيوم. يعني مثلا بالليل شلون ما تتبلون لحم او تتبلون دجاج، انا هم نفس الشيء. احب دائما اسوي اللحمه بعجين، الحشوه مالتها من الليل واخليها عندي بعلبه او حافظه او اي شيء عندكم، واخليها بالثلاجه. ثاني يوم الصبح بنات كلش راح تفرق، لان انا مجربه هيك ومجربه هيك. مجربه انه اسويها من غير ما اتركها يعني متبله بالثلاجه او تركتها قبل بيوم، ومسويتها بسرعه. يعني مثلا اسوي الحشوه منها اطبخها منها اخليها على العجين، كلش يفرق من ناحية الطعم. وهذا طبعا تعلمته من واحد هنا عنده مطعم يبيع بس هاي السوالف. فسألته مرة قلت له يعني ليش الحشوة مالتكم تختلف عن الحشوة اللي احنا نسويها بالليل؟ فقال لي مجرد انه انت تسويها قبل بيوم وتخليها. قلت له انتوا ايش تسوون؟ قال احنا نسويها اليوم مثلا قبل لا نطلع يعزلون، ونخليها عندنا بالبرادات، وثاني يوم الصبح نجي بس نسوي العجين ونباشر بها، فلهذا تحسوها غير طعم. واول لحمه بعجين تعلمتها من عندهم، واسم المحل مالتهم ديار بكر، ومنتشر بهوايه ولايات. وهسه يا حلوات راح اشوف الاوردر اللي وصلني قبل يمكن باسبوع، اعتقد اسبوعي تقريبا، هي ما طول. قبل باسبوع على الانستغرام نزلت لكم بنات صورتين، قلت لكم اختاروا وياي رقم 1 او رقم 2. رقم 1 هو كان اختياري اني، ورقم 2 هو كان اختيار ليا. فالكل اختاروا رقم 2، يعني اللي اختارته ليوا، وانا بقيت مصرة على رقم 1 اللي اختاريته اني. فمن جيت اطلب الاوردر طلبت يعني من عندهم اللون اللي انا ردته، فقالوا لي ماكو. رجعت على اللون اللي انتم اختاريتوه. يعني سبحان الله صارت اللون اللي اختاريتوه انتم ليا هو اللي اشتريناه اليوم. انا عن نفسي اللون اللي ردته قالوا لي خلص البارحة، يعني لو قبل لا اراسلكم اني مختاره او طالبته كان بيها مجال واكو. خل بس اجيب مقص بنات. انا اشتريت الاوردر من هنا والشتاء خلاص وجانا الصيف. فسبحان الله يعني ما ادري فيها هيك صارت. انا على اساس جبتها حتى البسها بالعيد، بس صارت بعدها هي جانا الصيف. بس مو مشكله، راح اشوف لكم اياه وراح ارجع الفه واضمه واخليه عندي ويا ملابس الشتويه. ان شاء الله كم تلبس البسه وياكم. دائما خلانا طيبين. خلينا نسمي الله. حبايبي بالبدايه يجي وياها، طبعا بالمناسبه هذا ستاندر يعني قياس ثابت يجي وياه. هذا شكله حلو وباللبس همين كلش حلو. تشوفوا الركبه وهاي، بس هو ما بي اردانات، يعني البلوز مالته بدون اردان. باعوا وهيك يطلع. يعني هذا تقدرون تستخدموه ويا هوايه لبسات ممكن تلبسوه. القماش مالته كلش حلو. بعدني ما قسته، وهسه راح اقيسه وياكم. ويا هذا البنطلون او البيجامه ما اعرف شو يسموها هيك بنات. هذا صوف. انا اشتريت العام من عندهم بالشتاء، وسبحان الله يعني كنت اني بالحديقه العب رياضه وجابت لي ورود، وبوقتها ورود اللي طلبت لي بس من نفس المكان. فمن جابت قلت لها القياس، قالت والله عمه ماكو قياسات بس ستاندر. قلت لها ها خاف الستاندر ما يجي عليه، لا ما اريده، وخليتها ترجع. بس والله العظيم بنات كل ما اتذكر اقول ليش رجعته، لان كان الموديل كلش حلو. هسه كل ما افوت على نفس البيج واحاول يعني مثلا اشتري من عندهم ما دا الاقي. باع هذا هيجي وطويل كلش بهذا الكبوس كلش حلو ما شاء الله. الصوف مات انا احب هذا الصوف اللي يكون هيك ناعم. صراحه ما توقعت يعني الكواليتي هيك طلع لي كواليتي افضل ما انا يعني شفته. وبالطرف همين موجود هيك بي. فهسه راح البسه بنات واشوف لكم اياه، بس من غير ما اغير الشيله. مو بعدين تقولوا لي الشيله ما مناسبه، مجرد راح البسه حتى اشوف لكم همين، حتى انا اشوفه على نفسي على قياسي مو على قياسي. لان انا بالعاده قلت لكم دائما القياس الستاندر يا يجي على قياسي يا ما يعني يطلع فد شي بي مو على قياسي. هسه هذا انا متاكده على قياسي، وهذا همين متاكده على قياسي. بقت بس هذه خلي البس واشوف اذا على قياسي خلاص راح اظل لابسته، اذا مو على قياسي هم راح اظل اخليه.
يجوز استخدم القطعتين واعوف الثالثه، فخل اروح اقيس وارجع اراوي لكم اياه. شوفوا بنات طلع هيجي كلش حلو بصراحه، طلع احلى مما اني متوقعته. انا شفته قلت لكم بالصور اللي هم عارضيهن، بس طلع بعد احلى من ما اني توقعته، وقياسه كلش مضبوط عليه، يعني كل شيء طلع بيه مضبوط واحلى ماكو. انا عندي جاكيتات انتم شايفيها، عندي واحد وردي فاتح يعني بصلي، وعندي واحد بيجي همين او الكبوس، واحد مو ابو الكبوس، وعندي واحد اسود ساده. يعني هواي راح يصير ممكن اسوي بيهن لبس مختلف، يعني ممكن البس البلوز ويا هذا البنطلون والبس وياهن الاسود، او البس البيج، البس ذن اثنين والبس البيج وياهن هم يطلع حلو، الوردي اذا البسه يطلع حلو. يعني راح يصير بيه هواي تنسيقات حلوه بصراحه، كلش حبيته. شوف هذا مالكم دخل هيك ينزل على عيوني، كلش صار حلو بنات باعوا. انا بصراحه كلش حبيته. انتم اكتبوا لي رايكم بالتعليقات اذا حبيتوا هذا اللبس او لا، او ايش قد تنطونه من 10. انا عن نفسي انطي 10 من 10، لانه ما توقعت بصراحه الصوف هيك، لانه انا عندي هواي صوف. من يجي الصوف عندي هيك ناعم، يعني معناتها يبقى عندي فتره طويله وما يصير بي هذا هيك مثل الصوف يفتل احنا نسميه، لان عندي اني بلوزات شويه فتلتها، وعندي واحد قصير بس ضميته للاسف، يعني البارحه كنت ضامه شتوي، وهم انا ما توقعت بهاي السرعه راح يجيبوا. احنا بالعاده 6 ايام 7 ايام يلا تجي الحاجه، هالمره ما شاء الله من طلبته 4 ايام جابوا، يعني قالوا الخميس او الجمعه يجيك، وجاني يوم الخميس. وشو شنو وقولوا لي شنو رايكم بنات. اللي حبيته بيه انه الجاكيت مالته طويل، يعني ويا القاع، هذا كلش حبيته بصراحه. يعني اقدر حتى لو ما البس هذني هذا هواي راح استخدم، بس انا متاكده هذا حلبسه هواي، هذا حلبسه هواي، بس البنطلون مالته دائما لازم من البس هذا البسه سويه. فيلا تعالوا خلينا نسوي غدا، مثل ما قلت لكم اليوم غدانا اللحمه بعجين. اول شي حبايبي انا عاجنه العجين مثل ما تشوفون، ولافتها بهذا النايلون الغذائي، وهسه راح ابلش حتى اقطعها. قبل كل شيء طبعا راح اشوف لكم همين العجين، العفو الحشوه. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مبدعه بالعجين امانه الله باي شلون اسويه، اني مبدعه بالعجين. اني دائما احب اعجن بايدي اكثر حتى من العجان، والله يا بنات، مو يعني قاعده احمد بنفسي او شيء، بس اني بيدي احس العجين يعني بالذات اللي يحتاج له وقت احس اطلع البروتين بيه احسن. العجانه تدوخني والله بنات. شوفوا اني شلون اسوي عندي الحشوه، خلينا نخليها على جهه. اسوي الحشوه من الليل. انا قلت لكم احب هيك الشغلات والفها بنايلون، حتى مع العلم هاي الحافظه ابد ما تطلع ريحه، بس مع ذلك يعني ما تطلع اي شيء، بس مع ذلك بنات من تفتحون الكيس يعني صدق اني حريصه جدا. اللي يسوي هيجي احسن، حتى اي شيء بالثلاجه ما يخرب عندكم. باعوا لي يا بنات يا حلوات شلون تصير عندنا الحشوه. اقرب لكم اياها من هنا. باعوا انا هواي مسويتها بنات، اذا حبيتوا تشوفوها راح تلاقوها على قناتي مطبخ صهيب، موجوده الوصفه بكل تفاصيلها، واكثر من مره مسويتها، وبس اسويها بتفاصيل راح يطلع لي العصفورات يوميا لحمه بعجين. والله صار لي يمكن شهرين مدري 3 انا ما ماكله لحمه بعجين، واليوم صراحه اشتهيتها اسويها. في اللي عندها قارش وارش خلت اجلها وتروح تاكل هي بالمطعم، ونسمي بسم الله. ما نريد نحكي حكي زايد، حكي طالع نازل ما يفيد. اوكي شوفوا قسمتها على 2، وهسه راح ابدا اقطع الحجم اللي انتم تحبوه. انا هذا الحجم راح اسويه، واذا حسيت اني كبار عادي اخذ من عندهن يعني شويه شويه. شوف 5 قلاصات طحين اليوم اني عاجنه بنات. هذا الحجم راح يصير عندي واخليها هنا. هاي العجينات الجميله. شوفوا هسه هاي بيها كبر، شو نسوي؟ ندعبلها هيجي ومنها ناخذ الزياده ونرجع نسوي لها دعبوله ونحطها هنا، وتبقون مستمرين لحد ما تكملون. وبالمناسبه انا اسويها بالتنور اللي على الكهرباء، ومره جربتها بالتندوري بصراحه ما حبيت. هو الاكل اذواق، بس انا ما حبيت، حسيتها تاخذ وقت هوايه وما تفرقع مثل ما بالتنور. هذا التنور انجح بيه،
واتوقع هو موجود بالعراق بكل مكان. فاللي عندها تندوري لا تجربون اللحمة بعجين بالتندوري بالذات هاي العجينة. بنات العجينة عبارة عن 5 قلاصات طحين، وخاشوقة كوب ملح، وخاشوقة كوب شكر، وعجنتها بس بمي عجنتها، يعني لا زيت ولا خمرة. من احط لها خمرة احسها تصير فطائر، وهم يبقى الاكل اذواق. ومن تثخن والعجينة ما تفرقع، ومن تجون تاكلوها تلاقون الحشوة طرية عندكم وطعمها طيب ومخمرة، وتلاقون العجينة تقرمش. هي هاي طيابتها للحمة بعجين. عرفتوا؟ قولوا لي بنات انتوا شو تحبون تاكلون ويا اللحمة بعجين، يعني المقبلات، وهمينا شو تحبون تشربون وياها، بيبسيات، تسفنوا هاي سوالف، لو لبن. خلي نشوف بالله الآراء. شوفوا بنات هذا كلها طلعته زيادة من العجين. راح نرجع ندعبل الباقيات كلهن، وراح اغطيه واشوف شو اسوي بعد. شوفوا هاي صارت صغيرونه. راح شو نسوي؟ ناخذ لها من ذني، تشوفون هيك، وهكذا تستمر العملية. راح اقطع ذني كلهن بنات والفن وارجع لكم. طبعا بنات سويت هنا عندي مجموعة، وهنا عندي المجموعة الأولى اللي سويتها، يعني الكمية الأولى اللي سويتها. فردتهن هيك على النص باعوا، وتركتهن يرتاحن 10 دقائق، لأنه شفت أول مرة من شنقتهن ما خليتهن يرتاحن مباشرة، جيت هيك فردتهن. فهسه من أجي آخذ أي وحدة بيهن وأحاول أفردها، فبسرعة راح تنفرد عندي، لأنه على اعتبار أنه ارتاحت عندي العجين. هالمرة ما راح أفردهن بهذا الشبك، أفردهن بهذا الشبك يكون أسهل علي. حضرت طبعا التنور شغلته، وهاي هنا خلت عليه شوية طحين. راح نسمي بسم الله ونبدي نفرده. ما جاي اعلمكم، جاي اشارككم يومي بس، يعني ما ظل احد ما يعرف يسوي اللحمة بعجين، صح لو لا؟ تشوفون قد تصير سهلة لما تسووها بالبداية بالشبك الطويل هذا الخشب، وبعدين تجي هسه اذا اسويها هيك هو هم يصير مو ما يصير، بس شنو يصير بنات يتعب اكثر. عرفتوا؟ بصراحة انا احب اسوي بالبداية بهذا وبعدين بالشبك الثاني، بس عادي باعوا يصير بهاي الطعجات، هاي ما احبها. راح اجيب عندي هنا طبعا هاي اي صينية او صينية شنو هاي اي تختة عندكم تقدرون تخلون عليها، او اللي مالت البيتزا. انا عندي هاي مالت البيتزا ودائما استخدمها. راح اخلي هنا العجين. بسم الله الرحمن الرحيم. راح نبلش عندنا بالحشوة. بسم الله، صلى على رسول الله. بسم الله. راح نبدي نفردها. شوفوا بنات حتى تصير سهلة عليكم لما تكونون مسويها قبل بيوم، والعجينة راح تكون خفيفة جدا، لأنه بنات ترى اللي تصير بالخمرة حسب خبرتي أني، اللي تصير بالخمرة والله العظيم حتى طعمها يصير يختلف ويصير عبالك فطائر. يجوز اكو غير يحب، بس أنا عن نفسي أحب هيك. هسه إن شاء الله باكر إذا بقى عندي من الحشوة أسوي لكم بيها يعني فد شغلة وأراوي لكم إياها. تشوفون حبيباتي هاي صارت وحدة هذا الشكل. نحركها هيجي وراح اوديها على التنور. اليوم طبعا انا جبت التنور هنا خليته حتى ما ادنق، ولا هو بالنسبه لي احسه عادي كلش. سمي بسم الله ونخلي عندنا هاي اول وحده. بسم الله الرحمن الرحيم. راح اغطي عليها وراح اروح اسوي الباقيات كلهن بنفس الطريقه، واكيد كليتكم تعرفون تسوون، بس مجرد حبيت اشارككم. هسه هنا بنات بعد ما كملت عندي كل شيء، راح نقعد نتهنى
بسم الله الرحمن الرحيم. وجانا حجوج الورد ما يخاف لا من حر ولا من برد. يا الله يا عليك. طبق السلطة وهذا اللبن. حجوج أي واحدة وقاعدة بصف الله. والله جيت أسوي بس ما عندي عدس. لا والله. احنا هواي نشرب لبن بنات ويا اللحمة والعجين. فهيك صار غدانا فهيك حبايبي مثل ما تشوفون صار غدانا جاهز. خير ونعمة من رب العالمين. الله يرزقنا وإياكم أجمعين يا رب.